Hello everyone, how are you? احنا كنا ابتدينا مع بعض مجموعة من أصوات الحروف وأخدناها مع بعض، واحنا قلنا إن الأصوات اللي بناخدها دي مش هي كل الأصوات، لأن المرحلة بتاعت ولادنا لسه صغيرين، فمش حلو إن احنا نديهم أصوات كتير نلخبطهم بيهم. أخدنا صوتين بس letter A، وأخدنا امتى ال B بيبقى silent P، وأخدنا كمان مع بعض sounds في letter C، خدنا 2 sounds ليها. النهاردة هناخد مع بعض sounds في letter G، او بمعنى اصح هو just one sound. ده letter G capital، small g بنكتبها كده. الساوند بتاع letter G د like in dog dog. المعلومة اللي عايزين نقولها على letter G ان letter G مع ال N مش بيعملوا ماتش قوي مع بعض. لما بنجيب letter G مع ال N يا اما بنخفف الساوند بتاعه خالص يا اما مش بننطقه خالص. زي مثلا الكلمة دي friend friend، بنخفف الجي خالص، يعني ما بنقولش friend، لا friend friend، بنخفف الجي خالص. هنا مثلا Wednesday Wednesday، هنا الجي والان مع بعض، فاحنا الجي مش بننطقها اساسا، بنقول Wednesday Wednesday، يعني الجي والان مع بعض بيبقوا تقال شويه، فعلشان كده يا اما بنخفف الجي يا اما كلمه زي هنا مش بننطقها خالص. هناخد مع بعض دلوقتي الساوندز بتاعت لتر اي. لتر اي بقى ده من الفاول، واحنا متفقين مع بعض ان الفاولز بيبقى ليها a lot of sounds. اوكي، احنا هناخد مع بعض النهارده 2 sounds بس للاي. الاي بقى بتاعتنا الكابيتال اي بتتكتب كده، سمول اي بتتكتب كده. الساوند بتاع الاي مش يعني دي اسمها egg مش egg. elephant. اوكي، طيب احنا عندنا ده كده اسمه الشورت اي. عندنا ساوند تاني اللي هو اللونج اي. اللونج اي ده اللي هو بنقوله اي، وده بنقوله في حالتين، يا اما دبل اي دبل اي زي كلمة سي انا ليه جبت الاكزامبلز دول بالظبط؟ عشان نعرف ان الساوند بتاع الدبل اي هو الساوند بتاع الاي. طبعا احنا بنعرف المينينج بتاعت الورد من سياق الجمله يعني. اوكي كده احنا اخدنا مع بعض ساوند في لتر جي وامتى بنخففه او مش بنطقه خالص، واخدنا مع بعض 2 sounds لتر اي. هو لتر اي طبعا عشان من الفاولز فليه more sounds، بس احنا اخدنا ال 2 sounds دول. Thank you for watching.